شقق اقتصادية قريبة من سباتة بزاف. دركا نوريكم الشقة ونعطيكم العنوان فين كاين. مرحبا بكم في قناة المعلم المنازل. كنشارك في هذه المعلومات تاع البناء او تاع الطلاء الجدران او يعني كاع الحاجة اللي كنعرفها نشاركها ان شاء الله في هذه القناة. ما تنساوش غير تابوناو معنا. كما تشوفوا هذه F3، هذا المشروع قريب للسباتة. تشوفوا هذا الصالون، مشروع انا مازال يتبنى. يوم 25 فبراير 2026. وتشوفوا الكوزينة، couloir، كوزينة هي هادي ما فيهاش الزليج، القفص دايز بالطالوش، قفص plafond تاع هنايا. الصالة دايزة بالكورنيشة تاعها، فيها جوج شومبرات، جوج بيوتا. راك تشوفوا البيت الزوج، فيها دوش واحد، منه طواليت منه دوش كبير شوية، مازال ما داروش ليه الزليج تاعو. غنوريكم العنوان. هاد البلاصة سميتها الرشاد، الرشاد قريبة من سباتة، يعني واحد 5 كيلومتر 6 كيلومتر توصل لسباتة. هادي طريق مديونة من لهيه. البني المشروع راه مازال كيبني كما كتشوفوا. نتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش تابوناو معنا وشكرا لكم.